السلام عليكم. واش راكم خوتنا؟ كيما العادة خوكم الدكتور مرحبا معكم. على بالي بلي طول عليكم شوية المرة هادي، مي صافي كيما يقولك الظروف خاصة. على كل حال مازلنا توجور في لي فيديو تاعنا كيما وعدناكم باش نحكو على لي سوجي اللي هضرنا عليهم اليوم فيما يخص. دونك رانا نتبعو مي ما كناش كيما يقولك باش تبعنا كاع واش صرا. دونك غادي نحكو اليوم على فيما يخص الغاز الصخري. الغاز الصخري هذا بلي واش راه صاري فيه واش راه صاري بيه، وفيما يخص نحكو على لا لاتر اللي بعثها البريزيدون عندها كيلكو جور. طبيعي دير الغاز الصخري عنده بريسك واحد 2 موا ملي راهم مانيفيستاسيون في السيد، والبريزيدون كيما تعرفو صافي قول بريسك 2 موا باش دار ان ليتر تاعنا كوم كوا بلي دونك حنايا لازم الغاز الصخري هذا رانا عارفين بلي فيه خطورة وفيه صوالح والبيئة وبالنسبة لحياة الأشخاص في السيد خط أحمر كيما قال هو. أيا دونك حنايا مفهمناش دونك أنا واحد الناس دونك إذا كنت تعرف الشعب تاعك وراك باغي تحافظ على الصحة نتاعو وتحافظ على البيئة نتاعك والمياه الجوفية كيما على بالنا وعلى بالنا، هذا من الأولى من الديبي من البريمي جو دوزيام جو تروازيام جو كيف شاف المانيفيستاسيون شاف الشعب باغي يتبرع نورمالمون تما يهضر ماشي يسيب وزير وراح بزاف ناس راحو تمايا وما دارو والو. التالي تاعهم هو تاعنا تاع الأمن أيا والهمل دونك صافي دير كيما شاف والو وما دارو والو الناس هادو. صافي دار هو يلف ابري 2 موا، صافي دير 2 موا الشعب راكو يصبر مانيفيستاسيون ويبات برا ويساكريفو برا، والناس كيما يكون تعرفو بلي عايشين في البلاد نقولو على كل حال مانيفيستاسيون ماشي ساهلة باش الناس تقعد برا واه. دونك 2 موا ما تقابل الشعب تاعك نتايا حتى التالية كاع دير لي لاتر ومن بعد تولي تبي لا لاتر تاعك شغل تولي شغل بانت ليا لا لاتر هادي فيها شغل تهديد، شغل مانيش عارف انا كيفاش يبروفوكي في الشعب وميم طون يبروفوكي في المعارضة. المعارضة حنايا ما عندناش مشكل معاها باسكو حنا مكاش معارضة، نهضرو بلي مكاش معارضة في الجزائر. صافي في الجزائر مكاش معارضة، هما راهم يكريو المعارضة. حنا في الجزائر ما عندناش أحزاب كاش دي بارتي في الجزائر، كاين الشعب حكومة سيتو. دونك كي دار لا لاتر هادي وبعثها صافي دير انا نزيد نكمل البروجي تاعي مي نتوما ما تبقاوش تهضروا راني عارف شتا كاين وعلى بالي بلي ما غادي يصرا والو وما تخافوش والبيئة وصحة المواطن كيما يقولوا هو قال ستان تيروج صافي دير الغاز الصخري هذا بالنا بلي ستين ماتيير كيما يقولك يسحقوها كاع في لو موند. مي لو بروبليم هذا الغاز الصخري بريسك كاين كاع في لو موند. دونك الامريكان عندها الغاز الصخري بصح ما عندهاش لا كونتيتي اللي عندنا حنايا وما عندهاش لا ديلي تاع الحسيه. صافي دير في الامريكان يشد بالك لا ديلي تاع البيل كيديرو في الامريك عندو 45 الماكسيموم تاعو لا ديلي تاعو ديلو الفي تاعو ومن بعد ميوليش عندو بروديسيون. في الجيري صارو بليس 15 صافي دير يديرو ينيسينا في الجيري ومن بعد يستغلو هذاك الغاز هذا يدوه هما كيما يقولك فلتري بيان فلتري يدو يستعملوه في لي بي تاعهم. وحنايا حنا شنو البي تاعنا حنا ما عندنا حتى فايدة. هذا واش من فايدة باه نبيع فايدة رانا نبيعو حنايا على حوس نجي في الغاز الصخري حنا راه ديجا رانا نبيعو في الغاز ناتور ورانا نبيعو في البترول بوندون 40 ans عندنا 40 سنة وحنا نبيعو كش ما بينتونا ما بينتونا والو ما درتو والو بالدراهم تاع البترول. خلاص نسمعو واحد 200 مليار واحد 200 مليار كيما يوسفي محمد يوسفي هذا تاع بي دي جي تاع سوناتراك ديالمون كيما على بالكم راه صرح ديال بلي سوناتراك 1 فيها صوالح بلي كراف على سوناتراك 2. دونك هذا بي دي جي هذا كي دار سوناتراك 1 كيبغيو يحسبوا على سوناتراك 2 قال بلي سوناتراك 1 فيها دي زافير بلي كراف على سوناتراك 2. دونك انا حاولت نفهم هذا البي دي جي علاه ما هضرش نهار على الاول على سوناتراك 1 كيفاش تاخد بي دي جي ومشات ليه الناس تدي في الدراهم ودير في تبيع الاموال وما هضرتش حتى دخلت سوناتراك 2
ومن بعد جبدوك في لافير تاع سوناطراك 2 قلت انت عندي سوناطراك 1. صافي دير انا كنعرفك بالمواطن الصعيب كيما نقولو كيما يقول لك تحاول تديفوندي على روحك وتديفوندي على بالك وفي الديبي سوناطراك 1 صرا تقرا في سوناطراك 1 تحكي على سوناطراك 1 حتى هو تقول بلي عندي فاني سوناطراك 1 صافي دير سوناطراك 1 داو فيها سوناطراك 2 داو فيها وسوناطراك 3 بداو فيها والكارت 5 انا على بالي بان ندوي هي كاين حتى لنا في 10 من لي زاني 80 من لي زاني 80 هما يدو من لي زاني 80 جوسكا ماترون وحنا نبيعو في البترول نبيعو في الغاز ملي نقولو في لي زاني 80 90 كان البالون شويه طايح وكاع بون من لي زاني 2000 وطلع حتى 120 دولار بعنا الحمد لله دونك كيقولك بلي كاين 800 مليار دولار لي زاد دونك حنايا ماناش فاهمين دوك حنايا الغاز اللي بعناه كاع الغاز اللي بعناه وكاع البترول اللي بعناه في الوقت اللي كان البالون طالع مليح بصح ما شفنا والو صافي دير ما درنا والو مكاش دي كرون بروجي اللي دارو في الجيري ما دارو والو جوسكا ماتون جابو في الاخر باع وباع وهادي تاع سوناطراك 1 وسوناطراك 2 شاكي بغا كاع هادو صوالح اللي زعما سطحيا كاين صوالح اللي ما على بالكمش بيهم والمشكل كاع تكون على بالكم بيهم ما تيقول ديرو والو باسكو كلش قانون مخدومين كيما يقول لك حاجه مخدومه قانونيا ما عطيكش تحكم فيها على واحد شخص تفوتو القضاء ولا تحكم عليه اي حاجه دونك هنايا حنا الغاز الطبيعي دروك نعرفوه بلي هذا 60 غاز هذا اللي مبيعوش ديرو شاش عليه هو قلبين ديال ديزيسي باش نموت الاجيال دون ديسيسي هادو هنايا درت نيسي نورمالمون سي بون دير الاول ديالو صابو غاز كاين سي بون لا برودكسيون خرجت منين سيحبس راه كاين عندك تجي من ديكوفري غاز بلا ما دير ديز تعرف بلي المنطقه اللي فيها غاز صافي ما فيها صاي سي بون درت نيسي درت كيما يقول لك لي بارك تاع باش نديرو بارتيك تاع السوناطراك دي زانجينيور تاع السوناطراك وكاع ايا دونك درتو بير الاول سي بون هي المشكل هذاك عبد العزيز بوتفليقه البروجي تاع الغاز الصخري هذا ما فاتش على البرلمان واللي فات على البرلمان صافي يدير ما عندناش برلمان حنا كاع فات على البرلمان ما عندناش برلمان دونك هنايا هذا البروجي تاع الغاز الصخري فوتوه كيما نقولو على بالكم نتوما فوتوه اسباس فوتو برا والناس دارت دي كونطرا وسينياو على الغاز الصخري هذا بوندون 5 ولا 10 مع الشركات اللي جاو دونك ما يعاودوش يرجعوا في لي زاكور تاعهم باسكو فيها دي فري باش يخرجوا طلب باش يطلبوا لازم فيها يحطوا فيها دراهم على بالنا بلي واحد تسني معاه كونطرا ومن بعد ترجع الكونطرا تاعك فيها دي فري بزاف دونك هادو واش حابين يخصو الدراهم هادو يبداو يسينيو دي كونطرا بلا ما يكونوا اشهر دونك هادو الناس جاو قال لك بلي حنا نديرو نحفرو سي بون ما على بالناش دونك يخرج من الشعب مرة راه صاي بروبليم كيما هكا دونك هنايا باش تقول لي الاجيال وتقول لي منا كاع هي سيدري الاجيال هادو تاعك تقدر عليهم بلا غاز صخري ينجمو عندهم بزاف صوالح عندنا بزاف صوالح في الجيري ما يسحقوش غاز صخري هنايا باسكو راه جاي واحد الوقت بوندون 15 ولا 20 ما يسحقوش الغاز هذا ما يوليسو في الموند صاي دونك التقارب ديالها راه كاينه الناس يدخلوا في صوالح اخرين هما راهم يحوسوا يستغلوا في الوقت الطرف الحالي خاطر فيه شويه دراهم يدخلوا دراهم في جوباتهم ومن بعد لاش طونطي دونك ما تقولي لا مشاريع لاش الاجيال القادمه لا والو هاد الصوالح كاع مضرو منهم تحوسوا تزيدوا تعمروا جوباتكم وخلاص بون بالنسبه لبوتفليقه ما راه على بالو بوالو دروك شنو صاير من موراها بوتفليقه راه في نوتر موند ما على بالو بوالو دونك الناس تسير من موراه راهم يديرو في البروجي من موراه دارو دي كونطرا سينيوهم راهم يخدمو حنا نتمناو باش هادي البروجي يحبسو والناس اللي راهي في المانيفيستاسيون دونك رانا معاهم مازلنا معاهم وما يحشو ما يغلطوكمش كاع باسكو راكم تو جيست باسكو هذا الغاز هذا امبوسيبل تولي ديكوفري غاز كيما هذا وما يصراوش دي بروبليم بالنسبه للماء ولا للبيئه ولا بزاف صوالح حنا الصحراء تاعنا فيها الماء ورانا محتاجين ماء باش نخدمو بها فلاحه ونخدمو بها بزاف صوالح دونك الماء خير من الغاز جو بريفير نحافظو على الماء خير من نضيعو في الغاز وهذه الاشاعات اللي يقولون بالاجيال خلوها تخدم وحدها قلنا طروازيام جينيراسيون تخدم وحدها عطوها وخلوها تخدم سي بون دونك باش نقول لكم بارك الله فيكم على
الشيء كيما قلنا هضرنا فيه، وسمحوا لنا شويه طولنا عليكم، ولا بروشان فوا ان شاء الله وتطلبوا الوقت. السلام عليكم.